واش الدراري، اخيرا من بعد معاناة كبيرة في دور المجموعات، حيث انه خسروا الماتش الاول ب2-1 والماتش الثاني contre البرتغال 6-0، رجعوا بصعوبة وربحوا فرقه 16 وتاهلوا كاحسن ثالثه. المنتخب الوطني المغربي كيتاهل الربع النهاية على ظهر مالي. ماتش زوين الدراري، كانت فيه كره، شفنا ابناء نبيل باها بالرجوله. الدراري داروا ماتش واعر، ماتش سالي يمكن 3-1. ربع النهاية غنلعبوا contre البرازيل الدراري، وماشي بعيد بهاد النفس اللي كانت في الماتش ديال اليوم وبهاد الكره اللي كانت في الماتش ديال اليوم، ماشي بعيد اننا نوصلوا لل finale، وعلاش لا نديوه. ومن هادشي كامل الدراري، باش ترجع من كما كنقولوا من الموت، راه باش تكون خاسر الماتش الاول وخاسر الماتش الثاني ويكون عندك مستحيل على انك تتاهل، يعني خاصك بالنسبة plus 8 وتربح ب 16 وتجيب ديك plus 8، حيث انه كيكون عندك في الاول moins 8 وكتجي وكتربح كدوز كاحسن ثالثة وكتقصي ميريكان في دور 16، تقصي مالي اللي قصاتك في 2023 في الربع، قصيتيها دابا في الثمن 3-1. ولكن الدراري بالرجوله، حنا غنشوفوا البيت دابا في هاد ال coup franc هادي. الدراري تبارك الله واعرين، الدري اللي centra كورة عطا double assist، بوم زياد باها كيطونتي وكيجيبها في الشبكة. كما قلت لكم الدراري، الدري اللي centra الكره عطا double assist تقريبا من نفس البلاصة، وهذا اكبر دليل على انه كيترينيو على ديال بصح. مالي الدراري ما نحقروهاش، مالي حتى هي دارت ماتش زوين، حتى هما زقلو كواري لولا الحظ وبالرجوله. البيلانتي اللي عطاهم الحكم فيه بيلانتي، زعما ما ظلمهمش. هذا هو البيت الثاني الدراري غيكون هنا. كنظن الدراري على هاد الجول هذا في هاد الكره هادي، لا ماشي هو هذا البيت. هاد الكره هادي الدراري دبر فيها على coup franc دابا الجول كيستاهل حمراء الدراري، حيت هو خارج اخر واحد ومشى قاصدو، ما يستاهلش فيها غير صفر. ما عرفتش، خلوا لي الراي ديالكم الدراري فين نتوما. هاو البيلانتي ديالهم هادي، كاين شي وحدين غيقولوا يستاهل فيها حمراء الدراري، ما يستاهلش حمراء لانه toucha كره ديالو. المهاجم ديال مالي الدراري هو اللي مشى قاصدو براسو، يعني ماشي مشى ليه او الحكم تيشرحها. احتفالية الدراري، ماركة مسجلة باسم المغرب، الرجولة، ماركة مغربية خصك ديرها تيسالي الماتش. هذا هو البيت الثاني الدراري. شو كيما قلت لكم الدراري، تسونطرات كورة من نفس البلاصة تقريبا من نفس البلاصة. واحد اللحظة الدراري ماليين راه بداو كيتكاو علينا من بعيد، باكيات من بعيد الدراري بالعروش، عرفت شحال الكورة بحال هاد الكورة هادي، الكورة اللي كانت قبل منها حنا زقلنا عليهم هاد الباكية هادي، ماركات ماركاتش من زقلناها بالرجولة بيت ولكن بالرجولة حتى البيت اللي ماركو هما الثاني حتى هما راه قنبوله صغيرة فرقعه في الشبكة بالرجولة الدراري. صراحة حتى هما عطاونا بيت واحد هو هذا، اطلق فيها السم ديال رجلو صاحبي. على اين الدراري الماتش كيسالي 3-2، المنتخب المغربي كيتأهل لدور ربع النهائي كأس العالم الأقل من 17 عام، وغنتلاقاو مع البرازيل في ربع النهائي الدراري. وهنيئا لهم مرة أخرى، تهلاو.